بصوا، سنة 1978 بريدجيت، بنت عندها 16 سنة، واقفة برا بيتها في أوهايو، لابسة فستان حفلة تخرج شيك، بس مش متحمسة، مستنية جيفري، الواد الخجول اللي هي عارفة إنه مش هيعرف يتكلم معاها. الشارع هادي، نور المصابيح خفيف، ريحة العشب مالية المكان. بريدجيت بتبص على ساعتها، بتزهق، قلبها بيقول لها إن الليلة دي مش هتبقى زي ما هي متخيلة. فجأة سمعت صوت عربية بتقرب، عربية جيفري القديمة بتصوت زي ما تكون هتتكسر. نزل منها متوتر، لابس جاكيت غريب مش لايق على فستانها. بصت له، حست إن في حاجة غلط، بس قالت يمكن بس خجول. كانت فاكرة إنها بس ليلة مملة، بس دي كانت بداية حاجة مرعبة. عايزين تعرفوا إيه اللي حصل؟ اشتركوا وتفرجوا. تخيلوا، بريدجيت وصلت بيت جيفي، بس المكان كان زي مقبرة، ضلمة، هادي، 3 بس قاعدين في الصالة. الجو كان يخوف أي حد. فجأة جيفري قال بصوت غريب: هنعمل جلسة تحضير أرواح عشان نكلم الشيطان. بريدجيت حست الرعب بيجري في عروقها. إيه الجنون ده؟ ما قدرتش تستحمل، لفت وجريت بره من غير ما تبص وراها. قلبها كان بيدق زي الطبل. كانت فاكرة إنها نجت، بس الحقيقة كانت أسوأ بكتير. كانت على بعد خطوة من وحش. اشتركوا عشان تعرفوا مين كان جيفري. ما تنسوش تشتركوا في القناة.